معرفة الأسامي. شو اسمك ميار؟ ما هي الفاكهة التي سطحها الخارجي؟ خل أكمل. شلون الرابع وياك؟ زين. جبت درجات حلوة؟ طيب. أنت كم عندك أولاد؟ ما هو أكبر حيوان على وجه الكرة الأرضية؟ حوت الأزرق. أريد أغنية، أنت من وين؟ من أمريكا. أريد أغنية أمريكية. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I never think I wasn't better alone. والله ونلتقي بالحلوين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ جنة. يعني تفضل الان، يعني تفضل استاذ علاء وياي، انت تفضل، يعني تفضل، يعني هسه احنا شلونك؟ زينة. شنو اسمك؟ جنة. عاشت الأسامي والحلوة. وعليكم السلام. كافي ابداعة الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك. شاهزنان. شاهزنان وجنة والحلوين هنا. شو اسمك يا أمورة؟ شموسة. شموسة. والبطل؟ هيوني. انت تتكلم قد مهيمن. عاشت الأسامي. عندنا هنا صديقاتي هي نفسها وقفت الأولى. شرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيجي، وجهك، اخلاقك. دي بحيلك يضحك نهارك يا وطن ويليلك، جرحك جرحنا وانت ابونا الغالي، شو تريد اطلب منا ونسوي لك، ما تطلب اللي تريده كيفك. حيوانات ليس لها اسنان، شو العجل؟ استاذ حسين. ترى ما تقدر لي، كفيلك العباس انا خطر. صاروخ. يلا اذكر حيوان من حيوانات ليس لها اسنان. الاسد. انا على ابوك يا ابو شرفك يا ارعن يا مخضر هو الترعن. ليس لها اسنان. اسد. ايش عندك يا طالبني بطلابه؟ ليس لها اسنان. الاسد. يا جماعه ذكروا الله، الاسد. اكبر اسد ما عنده سنون، هاي هاي شلون ياكل الحشيش؟ يشرب لبن. وقتنا مو مال يا صدق كذب. ادري وعدتك اياها ثلاث مرات، ليس لها اسنان. ما يفيد والله ما يفيد وهنتحر. والله انتهيت وش ضل فيا؟ ما يفيد والله ما يفيد. قول لي الاسد يعني ابو خميس اذا خلص.